محمود، اجيت من وقت، ما توقعت هيج. ايش صار؟ انفصلتوا انت ودلال؟ انت ايش تخربطين؟ انا مو نبهتك؟ اي عيني، ما سمعتك، سمعت صوت قلبي. انا اعرف بشنو تفكرين، ما راح يصير اللي ببالك. محمود اوقف، اسمع ايش راح اقول رجاء. ما اريد اسمع كل شيء، انا رايح. محمود، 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 انا احبك هواية وما راح اعوفك ابد. باوع، اولها وتاليها راح تصير الي. لك انت مريضة، دا تشوفين خيال، روحي تعالجي. محمود، محمود، الله يلعن.